كتعرف داك الاحساس ديال ملي كتكون كليتي بزاف ومع ذلك باقي فيك الجوع. هاد الظاهرة كتوقع لبزاف ديال الناس، ولكن شنو السبب اللي خلانا نحسو بها؟ فمني كناكلو بزاف وقت قصير، السكر والدهون كيدخلوا للدم بسرعة وكيعطيو احساس بالشبع، ولكن من بعد هذا الارتفاع المفاجئ ديال السكر فكيهبط بنفس السرعة، والجسم كيطلب اكثر باش يعوض النقص اللي حس به. يعني كناكلو بزاف وبلا توازن. مثلا الا كنتي كتاكل ماكله مصنعه بزاف، فالجسم ما كيحصلش على الالياف والمعادن، وبالتالي كيتكون واحد الاحساس زائف بالشبع. وزيد عليها ان المخ ديالنا كيتحكم في الشهية، وحتى العادات اللي عندنا في الاكل، فحال مني كناكلو بسرعة ولا كنكونوا متوترين وكنحسوا بالملل، فهادشي كيأثر علينا. اذا الجواب هو ان الجسم ديالنا كيبغي التوازن، ومني كناكلو بلا وعي كنحسوا بهذا الخلل. فاحسن حاجة نديروها نركزوا على الاكل المتوازن باش نحافظوا على الطاقة، وباش نتجنبوا هاد الدوامة ديال الاحساس بالجوع مورا الاكل.